السلام عليكم إخواني الطلبة. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا التتمة ديال الحلقة الأولى. نعم، كما قلنا غادي نشوفوا pourquoi on calcule le degré d'insaturation، يعني علاش كنحسبوا لو دوغري d'insaturation. بون، اشنو كيعني لينا لو دوغري d'insaturation؟ Le degré d'insaturation représente le nombre des cycles des liaisons multiples ou les deux. يعني le degré d'insaturation كيمثل لينا العدد ديال لي سيكل ولا العدد ديال لي ليزون ملتيبل. لي ليزون ملتيبل هما لي دوبل ليزون و لي تريبل ليزون و لي دو. نعم، يعني لو دوغري دانساتيراسيون كيمثل لينا العدد ديال لي ليزون ملتيبل والعدد ديال لي سيكل اللي غادي يكونوا في هاد الكومبوزي اورغانيك. يعني عندنا واحد الكومبوزي اورغانيك، واش غادي يكونوا فيه دي سيكل واش غادي يكونوا فيه دي ليزون ملتيبل. نعم، بون، غادي نشوفوا الا كان عندنا لو دوغري دانساتيراسيون ايغال زيرو، يعني هاد الكومبوزي هو واحد الكومبوزي اليفاتيك ساتوري سوا لينيير ولا غاميفي. اشنو المعنى ديال هادشي؟ الا كالكينينا لو دوغري دانساتيراسيون ديال واحد الكومبوزي اورغانيك ولقيناه كيساوي زيرو، دونك هاد الكومبوزي اورغانيك راه هو واحد الكومبوزي اليفاتيك ساتوري، يعني ما فيه لا دوبل ليزون لا تريبل ليزون لا سيكل. نعم، ما فيش دي سيكل وما فيش دي دوبل ليزون وما فيش دي تريبل ليزون. نعم، هو واحد الكومبوزي ساتوري سوا لينيير ولا غاميفي. شنو المعنى ديال لينيير او غاميفي؟ نعم، غناخدو واحد ليكزامبل. عندنا البروبان CH3 CH2 CH3، هذا هو البروبان. نعم، هو واحد الكومبوزي اليفاتيك ساتوري لينيير. نعم، لينيير ما فيش لي دوبل ليزون وما فيش لي تريبل ليزون وما فيش لي سيكل. نعم، إلا حسبنا دابا لو دوغري دانساتيراسيون ديال البروبان غادي نلقاو إيكالا زيرو. وباش غادي نحسبو لو دوغري دانساتيراسيون، لو دوغري دانساتيراسيون غادي نحسبوه بالعلاقة بلا فورميل اللي شفنا في الحلقة الماضية. نعم، قلنا هو واحد الكومبوزي اليفاتيك ساتوري سوا لينيير، وعطينا عليه هذا الاكزومبل ديال البروبان، سوا غاميفي غنعطيو عليه هذا الاكزومبل ديال الايزوبنتان. كما كتشوفوا معايا هاد ليزوبنتان هو واحد الكومبوزي اورغانيك، ما فيش دي دوبل ليزون وما فيش لي تريبل ليزون اي اوسي ما فيش لي سيكل. نعم، ما فيش لي سيكل، هو عباره فيه غير ان سو ليزون اون سو ليزون اون سو ليزون اون سو ليزون. نعم، ما فيش لي دوبل ليزون ما فيش لي تريبل ليزون اي اوسي ما فيش لي سيكل. ولكن علاش قلنا ليه غاميفي؟ علاش قلنا ليه غاميفي؟ حيتاش فيه واحد الجهد كما كتلاحظوا معايا، كاين عندنا واحد الجديد، يعني هذا الجديد هو واحد الغاميفي. نعم، هذا هو المثال ديال لو دوغري دانساتيراسيون ايكال زيرو. بون، الا كان عندنا لو دوغري دانساتيراسيون ايكال 1، اشنو كيكون عندنا؟ نعم، كيكون عندنا بريزونس دان سيكل ou d'une seule double liaison. نعم، إلا كان عندنا لو دوغري دانساتيراسيون إيكال زيرو، يعني هاد الكومبوزي أورغانيك غادي تكون فيه soit une double liaison، عفوا، soit une double liaison soit une cycle. نعم، ندير هاد لو فلتر. نعم، قلنا إلا كان عندنا لو دوغري دانساتيراسيون ايكال 1، يعني كيكون عندنا البريزونس ديال واحد السيكل ولا واحد دوبل ليزون، وحده فيهم سوا دوبل ليزون سوا
ان سيكل. نعم غادي نعطو عليها واحد ليكزومبل، حتى هاد المثال ديال واحد السيكل غنعطو عليه واحد ليكزومبل. بون نعم عندنا هاد المثال، نعم عندنا المثال ديال السيكلو بروبيل بوتان. نعم عندنا المثال ديال السيكلو بروبيل بوتان. عندنا واحد السيكل CH2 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 CH3. هاد ليكزومبل، هاد الكومبوزي اورغانيك السميه ديالو هو سيكلوبروبيل بوتان. نعم هذا هو الاسم ديالو. دابا الا جينا وحسبنا لو دوغري دانساتيراسيون ديال هاد الكومبوزي اورغانيك غادي نلقاوه كيساوي لينا واحد. وقلنا بان الا كان لو دوغري دانساتيراسيون كيساوي واحد، سوا غادي يكون عندنا واحد السيكل سوا دوبليزون. وشفنا هاد المثال ديال السيكلوبروبيل بوتان هو فيه واحد السيكل. نعم كاين عندنا مثال اخر ديال من كيكون فيه واحد دوبليزون. كاين عندنا هاد المثال الاخر. نعم عندنا هاد المثال ديال البوت 2n. عندنا هاد المثال ديال البوت 2، يعني هذا واحد الكومبوزي اورغانيك، واحد الكومبوزي اورغانيك فيه واحد دوبليزون. نعم CH3 CH دوبليزون CH3. نعم عندنا هاد الكومبوزي بوت 2n هو واحد الكومبوزي اورغانيك فيه واحد دوبليزون. إلا جينا وحسبنا ليه لو دوغري دانساتيراسيون ديال هاد الكومبوزي غنلقاوه إيكالا 1. نعم يعني لو دوغري دانساتيراسيون كيساعدنا نعرفو داك لو كومبوزي اورغانيك واش فيه دي دوبليزون ولا ما فيش، واش فيه دي سيكل ولا ما فيش، واش فيه دي تريبليزون. هادشي اللي غادي نشوفو في التتمة. نعم إلا كان عندنا لو دوغري دانساتيراسيون إيكالا 2، يعني أشنو بريزونس سوا دون تريبليزون، سوا غادي يكون عندنا واحد تريبليزون في هاد الكومبوزي اورغانيك، ولا دو دوبليزون، ولا غادي يكون عندنا دو دوبليزون، ولا دو سيكل، ولا غادي يكون عندنا دو سيكل، ولا ان دوبلي ولا ان سيكل اون دوبليزون، ولا ان سيكل اون دوبليزون. نعم هادشي اللي غادي يكون عندنا في الحالة ديال لو دوغري دانساتيراسيون إيكالا 2. نعم كاينين ليكزومبل، إلا إن شاء الله إلا لقينا الوقت غادي نديرهم في شي حصة. نعم هذه هي الطريقة باش كينفعنا لو دوغري دانساتيراسيون. يعني لو دوغري دانساتيراسيون من كنحسبوه كيمكننا من معرفة واش داك لو كومبوزي اورغانيك فيه دي دوبليزون، فيه دي سيكل، فيه دي تريبليزون. نعم وشفنا امثله على من كيكون عندنا لو دوغري دانساتيراسيون ايكالا 0، يعني كيكون عندنا واحد الكومبوزي اليفاتيك ساتوري سوا لينيير ولا غاميفي، يعني ما كيكونوش فيه لي دوبليزون، ما كيكونوش فيه لي تريبليزون، اي اوسي ما كيكونوش فيه لي سيكل. من كيكون عندنا لو دوغري دانساتيراسيون ايكالا 1 كيكون عندنا البريزونس دان سيكل او دون دوبليزون. وعطينا عليه واحد المثال، يعني ملي كيكون عندنا واحد سوا كتكون فيه واحد دوبليزون سوا كتكون فيه واحد سيكل. وملي كيكون عندنا لو دوغري دانساتيراسيون ايكالا 2 كيكون عندنا 4 ديال لي كان، سوا تريبليزون سوا دو دوبليزون سوا دو سيكل سوا اون دوبليزون اي ان سيكل. المهم حياكم الله في الفيديو الثالث او الحلقه الثالثه ان شاء الله
سنتعرف عن تسمية لي كومبوزي أورغانيك، لا نومنكلاتور. حياكم الله إلى الحلقة القادمة إن شاء الله.